ये सर कौन है? ये हमारे दोस्त था, अली सना नाम है इनका। अली सना जी। रज़ा इलाही से फोटो है। वो आप अपनी इनकी फैमिली से पूछ सकते हैं। अच्छा जी। नहीं, रज़ा इलाही अल्लाह जन्नत, ये दुनिया फना है, सबको उधर जाना है। अल्लाह बहुत अच्छा लड़का था, हमारे साथ काम करते थे। अल्लाह कबूल करे, अल्लाह कबूल करे। ये दुनिया फना है बाबा। लहज़े बिगिरा के बाद तुम्हें जानी बरादर गए जानी गए बाद यारो या बरे मान अल्लाह तू बड़ा अल्लाहुम्मा सल्ली अला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين. وأن عليا أمير المؤمنين وسيد المرسلين وإمام افترض الله طاعته على العالمين. وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجة الله على الخلق أجمعين. وأئمتك أئمة ذنبك أبرار يا علي سنا ابن محمد علي. إذا أتاك الملكان المقربون رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألوك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهما الله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي
وعلي زين العابدين إمامي ومحمد الباقر إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي وعلي الرضا إمامي ومحمد الجواد إمامي وعلي الهادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة المنتظر إمامي هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمة والصادة وقادتي وشفعائي بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا علي سنائر محمد علي إن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول وأن علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين الأئمة الاثنا عشر نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق وسؤال منكر ونكير في القبر حق والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطائر الكتب حق وأن الجنة حق والنار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور أفهمت يا علي سنا ثبتك الله بالقول الثابت وهداك الله إلى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته اللهم اجعل في الأرض عن جنبيك واسعد بروحه إليك ولته منك برهانا اللهم عفوك عفوك اللهم عفوك عفوك جوانا بجسد yang akan beli di bawah yang dibeli di shahada itu kedua